في حاجات لازم نراعيها في بعض أنواع الأقمشة. على سبيل المثال الأقمشة الليكرا لازم نخصم نسبة المطة أو الليكرا أو الاسترتش اللي موجود في القماش، لازم نخصمها من الباترون. في بعض الأقمشة القطيفة أو المخمل أو الأقمشة اللي ليها وبرة لازم نراعي فيها الاتجاهات، بمعنى إن أنا ما ينفعش أقص الصدر عكس الظهر، لازم الصدر والظهر والكم يتقصوا في اتجاه واحد. لو عكست اتجاه القطيفة بتديني لونين، فلازم نراعي الموضوع دوت في القطيفة. الأقمشة المشجرة كل ما كانت التشجيرة كبيرة كل ما نحاول نقلل من القصات، لأن كل قصة هنعملها هتجرح لنا شكل التشجيرة أو الوردة اللي موجودة أو الديزاين اللي موجود في التصميم اللي هو بتاع المشجر. فنراعي في المشجر قلة القصات، نقلل القصات على قد ما نقدر، لأن كل قصة هتتعمل هتبوظ في شكل الجمالي للقماش المشجر. تمام. بالنسبة للأقمشة الكاروهات، لازم الكاروهات نراعي في الأقمشة الكاروهات القلم مع القلم، القلم يمشي مع القلم، يعني لو عملنا قصة فلازم القلم يمشي مع القلم عشان نفادي الموضوع بتاع القلم يمشي مع القلم. لو عندنا قصة في الصدر مثلا بالشكل دوت فممكن الجزء ده يتعمل بالعرض، الجزء ده يتعمل بالورم. فلو اتعملت قصة في الكاروه لازم تكون محسوبة ويكون ليها شكل جمالي. كده اتكلمنا عن القماش الكاروه والقماش المشجر والقماش الليكرا والقماش القطيفة. شكرا لكم، أنا خالد سويحة. أسهل طريقة في الدنيا تعلمك فن التفصيل.